السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. مرحبا بكم معايا البنات في فيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا ان شاء الله غنشارك معكم طريقه ديال ترشيم جلابه كما وعدتكم البنات في الفيديو اللي قبل، باش نشارك معكم ان شاء الله طريقه الترشيم. بزاف ديال البنات كانوا سولوني على الطريقه، اليوم ان شاء الله قررت باش نشاركها معكم. كما كتشوفوا البنات غنخدم هاد الجليبه هادي وغنشارك معكم ان شاء الله الطريقة ديال الرشيم ديالها. المهم البنات الرشمه ديالنا اللي غنديرو هي هادي كما كتشوفوا البنات، هاني خرجتها. البنات اللي كيسولوني على الرشمه العبار على شحال نخرجوها، راني مخرجاها A3. عقلوا بنات مزيان، A3 يعني كتمشي عند مول المكتبة ولا السيبر، المهم كتقول له بغيت الرشمه A3، كتصيفطها ليه في par Bluetooth ولا المهم كيخرجها لكم، كتقول ليه A3. A3 راه كتجيك بحال هكا، هي هادي البنات كتجي القياس اللي بغيتو، ممكن تصغروها الا بغيتو تصغروها. المهم البنات كما كتشوفوا البنات الرشمه عندي هي هذه. غنحتاجوا البنات، بزاف ديال الناس كيسولوني باش كنرشم، كنحتاج البنات هذا ال papier carbone، ها هو كما كتشوفوا البنات هذا هو الوجه ديالو، هنايا الظهر ديالو كما كتشوفوا هو هذا البنات باش كنرشم. راه كاينين فيه الالوان، كاين الزرق وكاين l'orange وكاين هذا الابيض، هما اللي متوفرين بزاف. المهم انا كنصحكم البنات بهذا الابيض اولا l'orange، وكاين حتى الصفر. المهم بالنسبة للالوان اللي ما بغيتوش، هو اصلا ما كيبقاش يبان، يعني راه غير مع هذا المصبانه وداك الشيء راه ما كيبقاش يبان، ولكن انا كنفضل هذا اللون الابيض كيجي خفيف وما كيبقاش زعما يبان لكم في الثوب. صافي البنات عندي هنايا ستيلو، ها هو عادي ستيلو. هنايا عندي البنات هذا الستيلو هذا هو ديال الرشيم، يعني راه كيتمسح ما كيبقاش في الثوب. هو الا بغيتو تزيدوا شي حاجة في الرشمه ولا ناقصاكم شي حاجة كتبغيو تعاودوا ترشموا كترشموا بهذا. كما كتشوفوا البنات راه خديته ب 8 ب 9 دراهم عفوا، حتى هو من عند اللي كيبيعوا اللوازم ديال الخياطة. المهم بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نبداو بسم الله على بركة الله. المهم البنات بالنسبة للرشمه اللي عندي هنايا، السيدة اللي بغاتني نرشم ليها وبغاتني نخدم ليها، ما بغاتش الرشمه الفوق في الصدر، بغاتها لتحت هنايا كما كتشوفوا البنات. انا راه شاده القياس فين بغات، كما كتشوفوا البنات بغاتها جاية لتحت كما كتشوفوا. انا راه خديت العبار هنايا، كتجيو البنات. المهم نتوما البلاصة اللي بغيتو ترشموا فيها راه كتشوفوا فين بغيتو ترشموا. انا كنت غنرشمها لتحت هنايا كما كتشوفوا كتجي هابطة. انا دابا البنات راه خديت هاد العبار هذا هنايا كما كتشوفوا. غندير البنات لاحظوا معايا، شوفوا معايا كيفاش حطيت هاد ال papier هذا، شوفوا معايا الطريقة باش حطيته. ما كتحطوش هكا بالعكس، علاش؟ حيت هنا هو اللي كيتراسي لينا، هذا هو اللي كيطبع لينا في الثوب. donc دائما هاد البلاصة اللي فيها الكتبة كتجي الفوق، والبلاصه اللي كتطبع كنديروها لتحت نيشان الجهة ديال الثوب. لاحظوا معايا البنات. صافي غنخليوه هنا في البلاصة اللي بغيت انا نرشم فيها. كنجيب الرشمه ديالي وكنحطها فوقه مباشرة بهاد الطريقة هذه. ولا بغيتو تعاودوا تزيدوا شوية ولا المهم راه كتحركوه حتى هو مع الرشمه بحال هكا. مثلا انا بغيت هنايا غنهبط واحد شوية مازال بهاد الطريقة هذه. صافي هنايا راه كنكون شديت العبار ديالي بهاد الطريقة البنات. صافي كتجيبوا ستيلو عادي هو باش غادي ندوز على هاد الرشمه هذه. لاحظوا معايا البنات مزيان في الرشيمه البنات، ما كتبقاوش تحركوا يديكم نهائيا وابدا، يعني كيما شديتي الرشمه كتخليها. ما يمكنش لك انت تجي ترشمي تعودي كدوزي شوية تفلت لك يدك هكا ولا هكا، مثلا تحرك لك الورقة راه خسرات لك الرشمه، صافي ما تجيكش مقاده. donc ديما البنات نشد بيديا مزيان وما تحركش نهائيا تنكمل الرشمه ديالتي كاملة. ايد انا كنرشم بها وايد كنبقى مثبتة بها بهذه الطريقة هذه باش ما تحركش ليا الرشمه وتصدق خاسرة ليا، لان الا كنت كنرشم وصلت لواحد البلاصة شوية تفلتات ليا الرشمه ولا تحركات راه مشى كلشي، راه غتخسر لك الرشمه غتجيك عوجه ماشي كيما مرسومه. المهم البنات انا غادي نبدا دابا بسم الله على بركة الله. البنات كما كتشوفوا معايا خديت هذا القياس هذا هنايا البنات كما كتشوفوا. صافي انا غنبدا نرشم دابا باش نوريكم البنات كيفاش الطريقة باش ترشموا. غنزيد نكحزها واحد شوية هنا. صافي المهم البنات انا دابا غادي نبدا بهاد الوريده هذه، كنتمنى تكون كتبان لكم. غنبدا من التحت، كنشد بيدي هاد البلاصة هكا صافي، وكنبدا ندوز على الرشمه ديالي بهاد الطريقة. بسم الله غنبدا البنات نرشم. كما كتشوفوا معايا البنات راه ايد شاده بها وايد كنرشم بها. صافي كنبقى ندوز على الرشمه كيف ما هي حتى كنكملها كاملة، وايدي ما كنحركهاش كما كتشوفوا البنات، كنبقى شاده مزيان كنحركها ما والو حتى كنكمل الرشمه ديالتي كامل. صافي غنرسم هاد العريشات حتى هما. انا نوريكم البنات فاش تبغيو ترشموا هذاك البلاصة اللي تحت يديكم، كيفاش تحركي يدك، تحيدي يدك بلا ما تحركي الورقه، كتبقاي محافظة عليها في نفس البلاصة هكا. صافي، انا قربت نكمل هاد الوريده هنايا. انا البنات غنرسم هاد العريش حتى هو كما كتشوفوا بهاد الطريقة. صافي كنستمر كما كتشوفوا البنات، راه كنحرك يدي بشوية بشوية بحال هكا، ولكن ما كنهزش يدي ونحرك الورقة نهائيا، ما خصهاش تتحرك. صافي كنبقى مستمرة، العريش ديالها هو قربت نساليه، كنعاود ندور معاه. المهم البنات فاش تكونوا كترشموا ما تفوتوا حتى شي خط، يعني غترشموا الرشمه كاملة عاد تحيدوا يديكم. donc انا كملت هنايا، غندوز هاد الوريقات حتى هما نفس الطريقة كما كتشوفوا، كنمشي معاهم كاملين بالسيلو. هاد الوريقه حتى هي، هاد العريش، هاد الوريقه كما كتشوفوا. هاد اليد الاخرى مازال مثبتة بها. لاحظوا معايا البنات، دابا بغيت نحيد هاد اليد غنشد بهاد اليد، شفتوا ما حركتش الورقة نهائيا. دابا غنكمل بحال هكا، نكمل هاد الوريقات. فاش تبغوا تحيدوا ايد تشدوا باليد الاخرى، اهم حاجة ما تفلتوش الورقة على بلاصتها كافي كانت في الاول. صافي انا نستمر هنايا هاد الوريقات بحال هكا. صافي بقى لي هاد العريش حتى هو. هاد الورده البنات هذه اللي كتشوفوها هنايا راه مازال ما رشمتهاش، غير كنت عاودت عليها قبل ما نرشمها. حتى هي غادي نرسمها دابا معاكم هكا هاد الوريقات. صافي الوريده حتى هي كتشوفوا البنات، انا راه باقا شاده بيدي، يعني ما فلتش يدي من بلاصتها باش ما تخسرش ليا الرشمه. وكتوريكم مزيان باش يطبع لكم في الرشمه ديالكم ستيلو وباش تبان لكم في الثوب. حاولوا توركوا شوية، ماشي كاع تثقبوا الورقة، ولكن بقاو توركوا شوية بالستيلو. صافي البنات انا غنستمر بنفس الطريقة ونوريكم النتيجة. المهم البنات كما كتشوفوا هنايا انا راه دوزت على الرشمه ديالي كاملة. دابا غادي نحيد الورقة باش نوريكم الرشمه كيفاش جات في الثوب. هنا راه ما كملتش هاد الورقة هذه حيت مازال بغيت نزيد هاد العريش هذا واحد شوية. المهم البنات انا غادي نحيد الورقة باش تشوفوا الرشمه. كما كتشوفوا البنات الرشمه ديالنا جات على هاد الشكل هذا. بقاو ليا غير هاد الدوائر هادو للوسط، ما بغيتش نديرهم حيت مازال ما عرفتش القياس اللي غادي ندير فيهم. المهم غندير بحال هادي، غادي نديرهم البنات من بعد بهاد الستيلو هذا. كما كتشوفوا البنات الرشمه ديالنا كتجي مقاده. ها نتوما البنات غنقرب معكم باش تشوفوا كيفاش جات، كنتمنى تكون واضحة لكم. كتجي البنات مقاده وما كيجي فيها حتى شي حاجة زعما مخربقه. علاش؟ حيت كما قلت لكم البنات الطريقة هي كتبقاو شادين بيديكم وما كتفلتوا حتى شي، ما كتحركوش يديكم باش كتجيكم الرشمه ديالكم مقاده. المهم البنات كنتمنى هذا la vidéo يكون نال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للبنات الرشمه هذه راه غندخل فيها هاد اللوينات ان شاء الله فاش نبغي نخدمها. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي، وخليتكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.